بيقولوا الجماعة بيقول نحن جاهزين نجي نعمل مصفاية. بيجيبوا النفط الخام، وبالمصفاية الموجودة على الأرض اللبنانية بيعملوا تكرير، فبيطلع المشتقات النفطية، بنزين، مازوت، إلخ. كل حاجة لبنان نحن نؤمنها لكم. كفى.